عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة وايب-تقنية. اليوم رجعنا بفيديو جديد من سلسلة تصميم الانتروهات الاحترافية، ورجعنا لكم بانترو خرافي واحترافي جدا، يمكنك أن تغير لونه كما تشاء. وبالنسبة لروابط التحميل ستجدون جميع الروابط في الوصف. وهذه هي التطبيقات التي سنعمل بها اليوم إن شاء الله. جميع التطبيقات سأضع لكم لينك به جميع التطبيقات التي أعمل بها والتي سأعمل بها إن شاء الله في فيديوهات مقبلة في القناة. وسأضع لكم رابط آخر فيه الملحقات الخاصة بفيديو اليوم. وإن أردت أن تصمم مثل هذا الانترو الذي في الفيديو، تابع الشرح حتى النهاية وأخليكم مع الشرح.